السلام عليكم أيها المهنيين، أيها الشباب، أيها الحرفيين. اليوم عندي واحد الموضوع جد مهم بالنسبة للتكنيسيان، سواء اون الكتريسيتي او الكتروميكانيك. الالكتروميكانيسيان راه يمكن لهم يخدموا هاد الخدمة لأن راه كتنتمي للميدان ديالهم. هذا سي ان بيرجور داغ. هاد لي بيرجور داغ كيتركبوا فين؟ كيتركبوا لنا في لي غونفلور داغ، غونفلور ديال الريح. انا كاين الناس اللي مكيعرفوش الفرونسي راني كنشرح لهم شويه بالعربيه. هاد البيرجور هذا الدور ديالو شنو هو كيصفي لنا الريح من الماء. كيفاش كيصفي لنا الماء من الريح؟ اي غونفلور راه فيه الريح والماء. لا سيتيرن ديالو اللي كتكون من التحت راه ما كتبانلكش، واخا فيه البيرجور من تحت من السيتيرن كتخويها كاع مثلا كتفيدونجي، راه الريح ضروري كيبقى فيه الماء. وهذاك الشيء كيخلق لنا متاعب فين؟ بالنسبه لي زاتولي اللي عندهم بخصوص الصباغه او لا دي زاباراي هيدروليك. كاين دي زاباراي هيدروليك ولا زانجيكسيون ولا شي حاجه يمكن لهمش يخدموا وديز فيهم الريح والماء، والناس راه ما كينتبهوش لهذا الشيء، اغلبيه الناس، لان لاباري ديالك تكون خدامه واحد الوقت توقف وما تعرفش شنو هو السبب. والسبب ديال الشيء كامل هو داك الماء اللي كيدوز لنا مع الريح وكيبقى خدام به خدام وهو ما عارف شنو واقع. لكن عند بالنسبه لي زاتو اللي فيهم الصباغه كتبان في كيبان العيب. علاش؟ لان الصباغه كيدوز له فيها الماء مع الريح وكيبان الطوله اللي صبغ داك السيد ولا ديك السياره ولا حافله ولا شي حاجه ما كطلعلوش الصباغه مزيانه، تما كيتعرف بلي انك عنده الماء دايز مع الريح. ولكن لي زاباري هيدروليك ما كيبانوش، كيبانش لان كيدخل الريح كيدوز ديريكتومون لاباراي وكيمشي كيبقى يساح واحد الساعه كيخلق له مشكل. واخا كيكون الكريساج واخا يكون هذا، ولكن الا كان كيدوز الماء مع الريح كيخلق مشكل. المهم هاد لاباراي غادي نقول لكم شنو هو الدور ديالها وشنو هما لي كومبوزون ديالها حاليا. هنا عندها امانو، عندها ريغلاج. هذا ستا ريغلاج. هاد ريغلاج شنو الدور ديالو؟ هذا هنا كيمكننا نريغلو الريح يطلع ولا يهبط. دابا جايني هنا عندي كان زبار مثلا داخله ولا شي حاجه جايه من الكونفلور، ولكن هنا كيمكن لي نتحكم فيها من هنا، يمكن لي نردها غير ويبار على ديبار على حسب لابريسيون اللي بغيت انا. عنده اونطري، هادي لونطري الدخول وهذا الخروج، ماشي هذا الدخول وهذا الخروج، راه الا قلبتيهم راه ما يخدمش. لان علاش؟ لان عنده كلابي دو روتور هنا، عنده واحد كلابي دو روتور داخل هنا. هنا عنده ان فلتر. الفلتر هو الدور، هو اللي كيلعب دور كبير فاش كيصفي لنا الماء من الريح، باش كيخرج لنا هنا غير الريح، جيست غير الريح، ما يخرجش معاه الماء ديفينيتيفمون. وهنا عنده ان بيرجور، هذا هو البيرجور. مره كتبيرجيه، علاش؟ الا كان جي بعد شي وسخ هنا ولا شي حاجه كيخرج مع الماء. وهذا ما كاين في الموضوع. وما تنسوناش من لايك ولي زابوني. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.